انا في تشفى ضربه تاع مصر. ها. ضربه تاع مصر، انا وجدوا لي ال billet، والله العظيم كون ما كانتش عندي المراة مريضه كنت راح نروح، وموجد لي هذا حسام، قال لي شوف نقبلك تجيب لي وذن تاع مصري. هذو ناس هذو يخافوا من ربي، هذو هما الارهاب. كيفاش تقول لي روح قتل خوك مصري؟ شعر جيزي تاع Alger، انا دخلت لها la police يعسوا علينا، احنا نسرقوا في les plasmas من جيزي تاع Alger، نهار اللي صارت l'affaire تاع مصر هذه. شحال من حاجه، راني نتفكر غير بشويه، على بالك شحال من حاجة خدمتها معاهم يا خويا. ومن بعد لقيت باللي، شوف، كانوا طالين فيا، كانوا يخلصوني ب les bons تاع l'essence تاع العسكر، يمدوني carnet تاع les bons فيه واحد الجملين ونص، الجملين حتى 500 600، نروح كيما ça dépend l'affaire، ال mission اللي نديرها. ال mission اللي درتها وخلصت عليها ياسر، ال mission تاع الشيخ ادم تاع بلاطو تاع وهران. سمع به الشيخ ادم؟ لا. هذا الشيخ ادم هما يقولوا تكفيري، هو مسكين يصلي normal، يعني يتكلم قال الله قال الرسول ويتكلم شوية على الدوله. كانوا يحطوني عنده، وصلت انا يعني ت infiltr يت لداخل عنده في الدار، parce que الحلقة تاع الدار هما اللي يحوسوا عليهم، ما يحوسوش على الحلقة تاع البرة اللي في الجامع. سمعت، infiltr يت معاه، والله يسمح لي، ان شاء الله يا ربي 15 واحد دركم في السركاجي. سمعتني خويا؟ وما شفتهمش، يعني ما اخوه normal يصلوا عادي. ما انا déjà كي كتجيني mission يقول لك دير هذه دير هذه، كي نحب نسقسي يقولوا لي ما حنا، هذوك les sergents اللي يجيبوا لي l'affaire يقولوا لي حنا وما على بالناش، غير هاو قال لك ال commandant دير هذه دير هذه. ومن بعد في وسطهم كاين واحد اسمه capitaine يا ربي ماشي رضا، يا هشام، capitaine هشام هذا، والله العظيم يا خويا نور الدين صدقني، واحد المرة قال لي شوف، قال لي روح نقول لك، قال لي الحاجة اللي يقولها لك مالك ما تقولها ليش، والحاجة اللي يقولها لك انا ما تقولهاش الملك. هما في زوج الامن. يعني في بعضهم ما همش متفاهمين. ما نعرف خويا، هبلوني انا خويا، انا هبلوني، انا نشرب الدواء باش نرقد، والله ماني نرقد اخويا. إيه c'est normal، واحد تسمى كي يجي لهنا يشوف الناس كيفاش راها عايشه وكيفاش راها الناس في عالم واحد اخر، يولي ترجع له هذوك الوسم، يولي شغل des cauchemars.